أنا عندي هاي الطفلة عندها بصف الثالث ابتدائي، عندها فتحة بالقلب وعندها كلى وحدة، وأنا موصيتن عليها، حاطيها ولد المعلمات 10، 4 ولد و6 بنات، مسادين البيبان والشبابيك عليهم شبعيها كتل. طلعت الطفلة زرقاء، تعرف يعني هي كلى وحدة وفتحة بالقلب، أخذناها يجري دم وحلقة، أخذناها للتربية، اشتكينا. من اشتكينا هي راسا راحت ورانا، هي واستاذ عبد الحسين. حولناها المستشفى، حولونا اخذناها. اي يعني سوينا وعندنا تقرير طبي. أي. واخذناها للمركز. اي اشتكينا، سووا حتى فحص طبي موجود عندنا. زين شلون اشتكيت؟ طب لنا زوجها للمدرسة، كتل زوجي هذا الحارس، ضربوا الحارس الامني موجود بالشهود، والحارس اللي قبلنا هذا عليه رجلها بالمسدس، مو بس احنا يعني للعلم استاذ. زين تقول ما تبقون بالمدرسة، تخلون، يقول رجلها اذا تبقون اليوم احرق البيت عليكم. زين واخذنا الطفلة ورحنا اجينا للمحافظ، سيد المحافظ ما قصر الله ينصره، وكتب ايقاف ماكو، لان وين نروح يعني ما عندنا، بس الله اللي يتبع عنا. والله العظيم كنا مهجرين وكنا قاعدين بالسنة مخيم الكرامة، حتى لا تريد تجيب. وهو لان من بغداد، جينا من بغداد وتهجرنا من 2008 2007 لحد الان ما عندنا ابو الاجارات، وهو تعين ما صدقنا لك سكن والله العظيم. هسه تريد تطلعنا وتريد والمدرسة يعني البيت اللي قاعدين فيه داينا ولحظنا وسويناه، هسه تريد تطلعنا من المدرسة. اليوم تريد ابن اختها تحطها بالمدرسة، اليوم هذا جاي اطفال ذولا خطية مطفية الكهرباء وطالعين بالساحة، تقول لهم الا اسجنكم انتم وابوكم وامكم اذبكم بالسجن وغراضكم اذبكم بالشارع. وهي غرفة، بس هي غرفة ومطبخ، هي هاي الله أكبر. والله ما عندنا أجار نأجر والله. هي قلت لك هاي الطفلة عندها كلى وحدة وعندها فتحة بالقلب، كل شهر أنا ذكومة فلوس والله ضبها، وأنا عندي هذا مزمن مال قصبات ربو، عندي أختنق وعندي أمي سوفان، وهاي عيني سقط، هاي شوف حتى عيني هاي جامع ما أشوف فيها. ورا الكتاب يعني ورا ما رحنا ودينا كتاب المحافظ سوى وراه رأسا كتاب إخلاء، هذا الإخلاء موجود الدار، إخلاء الحاقن بذاك الكتاب، يعني هذا الكتاب موجود. اخلاء بذاك الكتاب اللي لغى المحافظ هم ما داروا بال، وهسه جايب لنا الشرطة بالباب واقف لنا. هذا يا الكتاب هذا شوفه استاذ الله يوفقك، اريدك تصوره، شوفه، شوف تاريخ المحافظ ايش وقت، وشوف تاريخ هذا الكتاب، دزته ورا كتاب المحافظ. قلنا له عمي احنا غير جايبين كتاب من المحافظ وما نطلع، ما وين نروح؟ قالت تطلعون لو بالشارع ما تظلون دقيقة هنا، وهي عندها املاك، يعني ما ادري الفقير ما يحس بالشبعان، ما يحس بالجوعان. والله استاذ، وهذا التقرير الطبي، لا مو هذا والله. طيب هاي شوف استاذ، هذا الدكتور، شوف الكلى، قال الدكتور الطبيعي هذا انت بنتك هاي كلى وحده، هذا مال الكلى وهاي مال القلب. هاي زينب احمد، شوف بال2000 سويت لها، شوف استاذ زينب احمد عبيد، سويت لها قسطره بابن البيطار، عندها فتحه بالقلب ولاديه، وما عندي بس البنية والوليد، ولا طالبه من الله ومنكم يعني بس تساعدوني.